السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
لا